اللهم عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك، نسألك أن تتقبل شهداءنا وأن تجعلهم في عليين يا رب العالمين. اللهم نوِّر مراقدهم وعطِّر مشاهدهم وطيِّب مضاجعهم وآنس وحشتهم وارحم غربتهم. اللهم نقِّهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم افسح لهم في قبورهم واجعلها رياضا من رياض الجنة. اللهم انقلهم من ضيق اللحود إلى سعة الدور والقصور. اللهم املأ قبورهم بالرضا والنور والفسحة والسرور. اللهم إن إخواننا الشهداء قد مضوا إلى حالهم وسبقونا بأعمالهم، فاجعل مأواهم في أعلى عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.